السلام عليكم مشاهدينا الأعزاء. وصفي إذا دقتوها مش رح توقفوا من أكلة قد منا رائعة. خليكم معنا لآخر هيدي الحلقة لأنه شي مفيد مغذي وشي شهي جدا. طبعا احنا ما رح نظهر بهذا الفيديو مشان نسرع عليكم هيدي الوصفة. عندي هون برغل أسمر ناعم، رح ضيف فوقه مي بحرارة الغرفة. طبعا رح تشوفوا انه عم نعمل خبز ولكن عم نستعمل البرغل، ولكن خليكم معنا لانه شيء كتير رائع ومفيد. اذا عم نضيف المي وبنحرك هيدا البرغل وبنترك البرغل لا يشرب هيدي الماء تقريبا 90%. مثل ما عم تشوفوا يعني لازم يضل شوية مي فيه، ما لازم ينشف على الاخر، مش بتركه وقت طويل مشان ما بيقعد عندي رطوبة. بحرك هيدا البرغل مثل ما عم تشوفوا وفي شوية مي بعد بقلبه. وهلأ بدي ضيف السكر وبدي ارجع ضيف الخميرة الجافة الفورية، ومن بعدها كمان بدي احركهم ليذوبوا مع بعض. من بعد ما يذوبوا مع بعض رح ضيف عندي طحين متعدد الاستعمالات، سمسم وينسون حب والحبة السوداء او حبة البركة، هولي والملح. هولي الاضافات بتمنى انكم تضيفوهن، واذا ما عندكم اياهم فيكم ما تضيفوهن، انما بيعطوا طعم كتير طيبة. ضفنا هون زيت الزيتون، ومن بعدها بدنا نحرك هيدي المكونات مع بعضها. طبعا احنا رح نضيف الطحين على دفعات. اول شي بنضيف تقريبا، رح نضيف الطحين يعني على 3 دفعات تقريبا. رح نضيف اول كمية ونخلطهم ليمتزجوا مع البرغل. طبعا هيدي العجينة ما بحاجة تنعجن بشكل كبير، انما هي سهلة جدا. نخلط الكمية الثانية من الطحين وبنحركهم ايضا ليتشربوا مع البرغل. طبعا عندي البرغل من لانه نقعته صار عندي طري وما عاد يقرش. هلا نضيف الكمية الثالثة وايضا نحركهم، وما من بعدها بدنا نرجع نرفعها من هيدا الوعاء ونحطها على الطاولة ونعجنها شوي صغيرة، وبتصير من بعدها عندي جاهزة. هلا رح نعجن هيدي العجينة مثل ما عم تشوفوا، رائعة جدا، رح تكون كتير كتير شهية. بتمنى تعملوها بهيدي المكونات. رح نتركها هلا من بعد ما عجناها بنفس الوعاء بنريحها لمدة ساعة و10 دقائق بحرارة الغرفة. بنغطيها طبعا. هلا عندي عجينتنا، شفتوا عندي كيف صارت، ضاعفت حجمها. بدي شيلها واشكلها لرقة واعملها اشكال شبه دائرية. اذا هيدي العجينة بدي اعملها بشكل مطاول، وفي احطها على الميزان كل قطعة اذا بدي القطعة نفس الحجم او نفس حجم القطعة التانية. وهلأ بدي اقطعها تقريبا بشكل بيشبه بعضه مثل اي خبز عم نعمله، وبنفس الطريقة اللي عملناها سابقا، انما الطعم بيختلف. طبعا من دون ما نبرمها من الجهة المفتوحة بنقلبها بهيدا الشكل، منرش الطحين. طبعا كل شوي بدي رش شوية طحين لحتى ترق عندي هيدي العجينة وما تلتصق، لأنه العجينة شوي رح تكون رطبة. وهيدي المكون تبعونا، ما بضل نضيف طحين لتصير العجينة عندي جامدة، ما بتعود تطلع طيبة وما بتعود طرية. هيدي عجينة رح تكون طرية مشاهدينا الأعزاء. إذا منرقها بهذا الشكل طبعا يفضل إنه ما رقها أكتر من هيك كمان مشان ما تتكسر عندي، ولكن الشغل فيها رح يكون كتير سهل ورائع جدا. مثل ما عم تشوفوا هيدا عجينة تانية عم فرجيكم عليها بسرعة. اذا منرقها بشكل مبروم او شكل عشوائي حسب ما انا برغب. هلا مثل ما عم تشوفوا هيدا العجينة، هيدي السماكة المطلوبة. هلا بريح هيدي العجائن، بغطيها بتركها لمدة 15 دقيقة لترتاح عندي مغطاية بحرارة الغرفة. من بعدها مقلية بدهنها بزيت الزيتون. في ما ادهنها، انا بحب ادهنها بزيت الزيتون واحط عليها هيدي الخبزة واتركها تقريبا دقيقتين على كل جهة. طبعا رح تبلش تعمل شوية فقاعات. طبعا هيدي العجينة مش لترتفخ عندي. هلا بقلبها على الجهة التانية، وفي اقلبها كذا مرة لتستوي عندي وتكون جاهزة. ومن بعد ما تخلص بدي احط هيدي العجائن فوق بعضها مشان تترطب
وما تيبس عندي، وبتكون عندي رائعة وجاهزة. طبعا في غلفها بالنايلون وفرزها. وما تنسوا انه تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل جديد. شوفوا هيدا الخبزة قديش هي رائعة وشهية جدا، طعمها كان خيالي جدا. لازم تجربوه لتشوفوا شو هيدا الطعم الرائع، وخاصة مع الأجبان والألبان. نتمنى هيدي الحلقة تكون نالت إعجابكم مشاهدينا الأعزاء، وإن شاء الله بنشوفكم بحلقة مقبلة.